Salam alaikum. اليوم راح نشوف la première partie que j'avais déjà publiée dans la plateforme Moodle. Ça concerne la chimie en solution et on va voir les généralités et définitions. Bon, s'il vous plaît تبعوا معايا à peu près راح نعاود نقرا لكم le texte ولا راح نختصر لكم le texte ونفهمكم à peu près واش كاين. La première des choses كاين حوايج بزاف تعرفوهم هنايا mais نعاودو نكسبليكيوهم rapidement. D'accord. نبداو بلي définitions. في les définitions عندنا trois définitions très importantes. C'est quoi une solution, c'est quoi un solvant, c'est quoi un soluté. D'accord. La première des choses, une solution, c'est quoi une solution? C'est un mélange homogène entre deux ou plusieurs espèces chimiques. واش معناتها نهزو زوج عناصر كيميائية ولا أكثر من زوج عناصر كيميائية نخلطوهم كي مع بعض راح يجينا محلول. une solution اللي هي محلول. داكور نهزو مثال بسيط. لو سال الملح اللي تعرف في الطعام ولا السكر نذوبوه في الماء هذا راح نديرو محلول. المحلول هذا كيف راح يكون جينيرالمون راح تكون محلول هوموجين سوليسيون هوموجين. كاين اون سوليسيون ايتيروجين وكاين سوليسيون هوموجين معناتها متجانسة ولا غير متجانسة. مي اسارتان مومون يكون الملح هذا باغ اكزومبل نقعدو ولا السكر نقعدو نزيدو فيه في الماء نزيدو فيه في الماء اسارتان مومون يولي ما يذوبش. هذه الظاهرة تعرفوها ديجا وشفتوها من قبل. كي يولي ما يذوبش معناتها لحقنا لو سوي دو سوليبيليتي معناتها لحقنا القمة تاع الذوبان معناتها الماكسيموم تاع الكمية اللي تقدر تذوب من الملح ولا من السكر لحقنا لها. معناتها كل ما نقدروا نزيدوا من الملح ولا من السكر ما راحش يذوب بعد هذه القيمة. هذه لابارتي اللي عيطولها لا سولوبيليتي دي سيل اللي حنشوفوها من بعد كوم بارتي وحدها اي اون لا ديتاي. شنو هو ان سولفون؟ كاين دو شوز دوكا في لا سوليسيون بور بريباري جينيرالمون ان سوليسيون دي فوا نهضرو على ان سولفون و ان سوليتي. تو سامبلومون ان سولفون اللي هو المذيب داكور والسوليتي اللي هو المذاب. واش معناتها كي عطيت لكم مثال كبير السكر درناه في الماء. شكون هنايا اللي هو المذاب؟ شكون هو المذيب؟ المذيب هو الماء اللي هو ان سولفون. شكون اللي ذاب؟ الملح معناتها ستا سوليتي داكور. جينيرالمون لا ماجوريتي دو طون لو سولفون راح يكون بكميات كبيرة بارابور للسوليتي تاعنا معناتها حنهزو الليكيد اللي حنذوبو فيه نديروه كمية كبيرة والسوليتي يكون كمية صغيرة داكور. La majorité du temps, l'eau est probablement le solvant le plus utilisé en chimie. معناتها la majorité du temps راح نستعمل الماء كمذيب كسولفون. ليه الماء؟ باسكو الماء عنده une polarité مليحة en même temps عنده une constante ديالكتريك élevée شفناها في البريمير سيمستر. واش راح يدير؟ راح عنده خاصية انه يقدر يجبد الشوارد جهته. كي يجبد الشوارد جهته معناتها حيكسر الروابط الكيميائية اللي باغ اكزومبل متواجدة في الان ACL ولا في الار سي ال انسي دو سويت داكور. معناتها راح فاسيلمون يدير لنا دي زيون ليبر دون لا سوليسيون تاعنا معناتها عنده ان بولاريتي كبيرة داكور. هذه ان بتي بو pour vous expliquer la partie de définition. définition واش فيها solution المحلول تاعي المحلول واش فيه ان سولفون ان سوليت المذيب والمذاب داكور. دوكا نجيو دوكا نعقبو الحاجة اللي لازم دوكا نميتريزيوها من دوك باسكو غنستعملوهم بعدا. expression de concentration. concentration عندها بزاف تعريف وبزاف قوانين غادي نحسبوه بهم راح نشوفوهم ونلخصوهم بطريقة سامبل وسهلة. لا بروميير دي شوز لا كونسنتراسيون مولر اللي تعرفوها داكور التركيز المولي. لا كونسنتراسيون مولر هي وشنو هي؟ كمية المادة على الحجم. معناتها نحب نحسب باغ اكزومبل التركيز تاع الان اسيال نهز نشوف قداش كمية مادة درتها من الان اسيال في كمية لا في حجم من الماء ولا من اي محلول نقسمهم على بعضهم راح يخرج لي التركيز تاعي اللي هي نديرو سي ام كبيرة باش نفرقو ما بين التراكيز الاخرين والوحدة تاعو مول بار لتر. سي تري امبورطون باش نفرقو الوحدات داكور. هذه لا كونسنتراسيون مولار. كاين لا كونسنتراسيون موسيك كيما لا كونسنتراسيون مولار مي اوليو نوتيليزي كمية المادة راح نوتيليزي الكتلة داكور. معناتها لا كونسنتراسيون مولار تاعي واش راح تولي الكتلة على الحجم ماشي كمية المادة على الحجم. كاين علاقة تربط ما بين سي ام لا كونسنتراسيون مولار
la concentration massique اللي هي la concentration molaire واش تساوي la concentration massique على masse مولال. هذه تقدروا تبرهنوها وحدكم، معناتها تعوضوا الفوليوم تاع واحد بواحد وتعوضوهم في بعضهم باش تخرجوا القانون هذا. داكور، معناتها شفنا اول حاجه كاينه concentration molaire et la concentration massique. واش تساوي la concentration molaire هي le nombre de moles على الفوليوم، واش تساوي la concentration massique هي la masse sur volume. دوكا نجيو لحاجه تري امبورطونط لي زيتيديون اللي دي فوا ما يعرفوش يتعاملوا معاها، هي لا كونسونطراسيون نورمال ولا نعيطوا لها حنايا لا نورماليتي. سي كوا لا نورماليتي؟ نعطيكم باش نبسطها لكم ليه نستعانوا لا نورماليتي هذه. نهزو مثال جد سامبل. لا نورماليتي اول حاجه جينيرالمون نستعملوها بزاف في لي زاسيد، في لي باز، في لي زوكسيد دو ريدكسيون انسي دو سويت. لا باسكو كون نهزو مثال بسيط، كون نهزو الاش سي ال و اش دو اس او 4. الاش سي ال كيتفكر كيما اش بلس بلس سي ال موان، معناتها من اش سي ال فريد ولا عندنا اش بلس واحد فريد معناتها واحد مول سي ال موان. بصح كون هزو اش دو اس او 4 كيتفكر واش مثلا دو اش بلس بلس سي ال بلس اس او 4 دو موان. واش معناتها من واحد مول من اش دو اس او 4 بدنا دو اش بلس، وفي الحاله الاولى في الاش سي ال من واحد مول من اش سي ال بدنا دو اش بلس. معناتها كون نجيو نشوفو نديماريو بنفس كمية المادة مي راح ينتج لنا حاجة واحدة أخرى، كمية المادة اللي راح تولي فوا 2 ولا تولي فوا 3 انسي دو سويت. معناتها هنايا جينيرالمون في هذه الحالات ما نقدروش نتعاملو بلا كونسونطراسيون، مي نتعاملو بلا نورماليتي. داكور، لا نورماليتي شنو هي؟ كاينة علاقة ما بين لا نورماليتي و لا كونسونطراسيون مولار. لا نورماليتي واش تقول؟ تيغال على لا كونسونطراسيون مولار فوا زد. معناتها شنو هي لا نورماليتي؟ نهزو لا كونسونطراسيون مولار نحسبو التركيز المولي تاعي نضربوه في عدد اللي هو الكويفيسيون هذا نعطولو زاد. زاد هذا كاين ربع حالات، سوا تكون عندنا لي زاسيد، سوا لي باز، سوا لي سيل، سوا لي رياكسيون دوكسيد ريدكسيون. داكور، نبداو بالحالة الأولى اللي هي أنا درتها زاد. في الحالة كي تكون عندنا ان اسيد، زاد هو عدد البروتونات اش بلس اللي راح يكونوا في التفاعل معناتها في النواتج تاعي. باغ اكزومبل كون هازو اش سي ال كي يتفكك واش مد اش بلس و سي ال موان، قداش مدن اش بلس؟ واحد فريد لي بروتون معناتها الرقم تاعهم واحد معناتها زاد يساوي واحد. معناتها هنا في الحالة حلينا نورماليتي و الكونسنتراسيون مولار راح يكونوا متساويين. في الاش دو اس او 4 كون نجيو نشوفو الاش دو اس او 4 كي يتفكك واش مدنا 2 اش بلس بلس اس او 4 دو موان. قداش مدنا البروتون؟ 2 اش بلس 2 معناتها زاد تاعنا راح 2، معناتها لا كونسونطراسيون تاعي نضربها في 2 راح نلقى لا نورماليتي. هذه في الحالة تاع لاسيد. لا باز سي لا ميم شوز، مي اوليو نتعاملوا مع لي زاش بلس لي بروتون راح نوليو نتعاملوا مع لي او اش موان مع لي هيدروكسيد. داكور، مش معناتها نهزو مثال ان ا واش سي اون باز، سي ا او اش 2 سي اون باز. ان ا واش كيتفكك واش مد ان ا بلس بلس او اش موان، مدنا او اش موان واحد فريد معناتها زاد تاعو يساوي واحد. سي ا او اش 2 كيتفكك مدنا 2 او اش موان معناتها مادام مدنا 2 او اش موان معناتها زاد تاعو ايتيغال ا 2. Dans le cas des sels, Z, c'est un petit peu différent. D'accord, le Z est quand on a sel, راح نهزو les cations, le nombre de cations métalliques نضربوهم multiplié par la valence de ce métal. واش معناتها؟ نشوفوا عدد الكاتيون، الكاتيون اللي هي معناتها الحوايج اللي راهي بوزيتيف، معناتها نشوفوا اللي عندهم إشارة بوزيتيف لي كاتيون نضربوهم في لا فالونس تاعهم معناتها الشحنة تاعهم تاع هذا الكاتيون بالذات. داكور، هزو اكزومبل ان ا 2 اس او 4 كي يتفكك واش مدنا 2 ان ا بلس بلس اس او 4 2 موان 2 ان ا بلس هنا مكتوبة بلس اس او 4 2 موان. حنا نروحو لو كاتيون، داكور مش لانيون، هذا لانيون نيجاتيف، هذا لو كاتيون. لو كاتيون هذا واش نديرو؟ نشوفو قداش لو نومبر دو كاتيون عندي 2 من ان ا بلس نضربو في الشحنة تاعو اللي هي بلس 1. داكو معناتها 2 في بلس 1 يخرج لنا 2، هذا الزاد تاع 2 تاعنا. داكور سي بون. نجيو دوكا لو ديرنيي كا دون لو كا دي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون في الحالة تاع الأكسدة والإرجاع. في الحالة تاع الأكسدة والإرجاع
c'est simple. زاد تاعنا هو لو نومبر d'électrons cédés au capture. معناتها راح تكون عندنا رياكسيون تاع سوا اوكسيداسيون سوا ريدكسيون، سوا حنا نفقدو الكترونات وحنا نكتسبو الالكترونات. عدد الالكترونات هذا اللي فقدناه واللي اكتسبناه هما اللي راح يكونوا زاد تاعنا. هذا التفاعل باغ اكزومبل كامانو 4 بلس 5 الكترون، معناتها سيت اون رياكسيون دو ريدكسيون هذه. لا رياكسيون دو ريدكسيون هذه واش راح مدنا امان دو بلس التفاعل تاعي ما كملتوش هنايا، داكور. مي هنا يكون نشوفو عدد الالكترونات 5، معناتها هذا هو الزاد تاعي راح نستعملو باش نحسب التركيز لا نورماليتي تاعي ابارتير دو زاد اي لا كونسونطراسيون مولار. داكور. يبقاو لنا دو شوز ثاني اللي هي لا بروميير دي شوز هي لا فراكسيون مولار اكس. داكور. لا فراكسيون مولار سي سامبل، لا فراكسيون مولار شفناها ديجا في الكور، هي كمية المادة تاع عنصر على كمية المادة تاع المجموع تاع العناصر تاعنا الكل. باغ اكزومبل مثال سامبل، عندنا محلول فيه ال HCl، فيه ال NaOH، فيه ال H2SO4. نقولكم اعطيني لا فراكسيون مولار تاع من تاع ال HCl. واش راح ندير؟ راح نهز كمية المادة تاع ال HCl نقسمها على مجموع كمية المادة معناتها نومبر دو مول توتال، معناتها نومبر دو مول دو HCl بلس دو NaOH بلس H2SO4 تو سامبلوم. معناتها ال X1 واش معناتها ال 1 معناتها نحسب لا فراكسيون مولار تاع ال 1 هذا واش نهز نومبر دو مول تاع ال 1 هذا على مجموع لي نومبر دو مول الكل. داكور. سي بون. بون لا دورنيير دي شوز هنا اللي راح نشوفها هي لا دونسيتي اللي هي الكثافة. D'accord. La densité d'un corps, c'est quoi? C'est le rapport de la masse volumique de la solution par la masse volumique du solvant. La majorité du temps, le solvant a la masse volumique. Par exemple, يكون الماء. الماء رو تاعو الواحد معناتها la densité تاعي راح تكون هي رو تاع la solution تاعي. رو اللي هي الكتلة الحجمية. La masse volumique تساوي la masse sur le volume. معناتها كي نهزو رو تاعنا تاع la solution sur le solvant تاعنا نغادو نخرجو لا densité تاعنا الكثافة اللي نستعملوها بزاف كي نحبو نحسبو التراكيز ابارتير دون solution مش solide. D'accord. Ça c'est à peu près un aperçu, c'est des généralités et des définitions sur la première partie qui concerne la chimie en solution. Par la suite, on a quelques exercices, quelques exemples faciles qu'on va voir par la suite. Merci à vous et bon courage.